السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب. النهاردة هنعمل كارديجان جميل جدا مع المقاسات. احنا عملنا الكارديجان بغرزة سهلة وبسيطة. الغرز اللي احنا استخدمنا غرزة العمود بلفة، وغرزة حرف اكس، وغرزة الحشو، وغرزة العمود الامامي والعمود الخلفي. المقاس اللي احنا عملناه النهاردة هو مقاس لارج، وممكن يلبس ميديم كمان. واستخدمنا 8 شلات 800 جرام من خيط اليزا بيركيوم. في الكارديجان ده احنا هنستخدم مقاسين اتنين بس، هنستخدم طول الكارديجان وعرض الكارديجان. والكارديجان بتاعنا مكون من قطعة مستطيلة. تعالوا مع بعض نشوف الأدوات والخطوات. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو، دوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك. زي ما احنا قلنا ان احنا هناخد مقاسين اتنين بس، اللي هو عرض الكارديجان وطول الكارديجان. احنا الكارديجان اللي احنا هنعمله لمقاس ميديوم ولارج. عرض الكارديجان هنعمل 114 سنتي سلاسل، والطول هيبقى 64 سنتي الطول. طبعا لو انت هتعمليه اكبر من كده مثلا اكس لارج، يبقى هنزود 4 سنتي، هتبقى 118. يبقى اكس لارج هيبقى 118 سنتي العرض. طب الطول هنزود 2 سنتي، هيبقى 66 سنتي. يبقى الطول في الاكس لارج الطول هيبقى 66 سنتي، ده الطول. تمام. يبقى كل ما نزود مقاس بنزود 4 سنتي في العرض، وبنزود بنزود 2 سنتي في الطول. والعكس، اللي احنا كل ما نقلل المقاس بنقلل 4 سنتي في العرض و2 سنتي في الطول. الادوات اللي احنا هنستخدمها، هنستخدم خيط اليزا بيركيوم كلاسيك زي ما احنا شايفين، والماركر بتاعنا، والمقص، وإبرة التنظيف، والمتر، وإبرة رقم 5 زي ما احنا شايفين كده. أول حاجة هنعمل السلاسل بتاعتنا. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، 10. عدد زوجي زائد عمود بلف. يعني ايه عدد زوجي؟ يعني من مضاعفات رقم 2. دلوقتي انا عملت نموذج صغير علشان نعرف مع بعض الغرزة. انا كده عملت 20 سلسلة، وهرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، وهعتبرهم معايا عمود بلفة، وهاخد سلسلة مسافة، وهاجي هنا في الغرزة رقم 19 وهاخد عمود بلفة. يبقى كده عندي 5 سلاسل الناحية دي، سلسلة تحت وسلسلة فوق، وال3 سلاسل بعتبرهم عمود بلفة. بعد كده باخد سلسلة وبسيب سلسلة وبدخل في اللي بعدها، اخد عمود بلفة، سلسلة وبسيب سلسلة تحت وبدخل في اللي بعدها، اخد عمود بلفة، سلسلة وبسيب سلسلة وبدخل في اللي بعدها، عمود بلفة، سلسلة وبسيب سلسلة وبدخل في اللي بعدها، اخد عمود بلفة.
كمان مرة سلسلة وبسيب سلسلة وبدخل في اللي بعدها اخد عمود بلف، سلسلة وبسيب سلسلة وبدخل في اللي بعدها عمود بلفة، سلسلة، وبكرر لغاية اخر السطر. بيبقى معايا بالشكل ده. انا كده وصلت لاخر السطر. احنا قلنا الشغل بتاعنا من مضاعفات رقم 2 زائد عمود بلفة، اللي هو ال3 سلاسل اللي انا اعتبرتهم عمود بلفة، اللي هما ال3 سلاسل في بداية الشغل. بعد كده خدت سلسلة وهاجي هنا اسيب سلسلة وادخل في اخر سلسلة اخد عمود بلفة بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 3 سلاسل والف الشغل، الف الخيط على الابرة بالشكل ده، وهدخل في المكان ده، هسيب المكان ده وهدخل في المكان ده اخد عمود بلفة زي ما احنا شايفين كده، عمود بلفة. بعد كده الف الخيط وادخل في المكان اللي انا سبته من الخلف بالشكل ده، هاخد عمود بلفة في المكان ده. يبقى كده غرزة حرف اكس زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كمان مرة هلف الخيط وهدخل في المكان ده اخد عمود بلفة زي ما احنا شايفين كده، والف الخيط وادخل في المكان اللي فيه الغرزة في المكان ده واخد عمود بلفة. هتبقى معايا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بنعمل حرف اكس عند العمود اللي تحتيه، بيبقى غرزة قبليه وغرزة بعديه، غرزة قبله وغرزة بعده، واكرر. يبقى كل عمود بلفة بعمل غرزة بعده وغرزة قبله. كمان مرة عمود بلفة والف الخيط واجي في المكان اللي هو قبل العمود اخد كمان عمود بلفة من الخلف بالشكل ده. بتطلع معايا الغرزة بالشكل اللي قدامنا ده. كمان مرة هاجي هنا بعد العمود اخد عمود بلفة والف الخيط واجي من ورا في المكان ده اخد عمود بلفة. بتبقى عندي زي ما احنا شايفين كده، واكرر لغاية اخر السطر. عمود قبل العمود، قصدي بعده، وعمود قبله، عمود بعده وعمود قبله. كمان مرة اخد عمود في المكان ده وعمود قبل العمود. تبقى معايا غرزة حرف اكس بالشكل ده. كمان مرة غرزة في المكان ده اللي هو بعد العمود والف الخيط وادخل في المكان اللي قبل العمود واخد كمان عمود بلفة. بتبقى معايا بالشكل ده. كمان مرة اخر مرة تبقى الغرزة معايا زي ما احنا شايفين كده. بعد كده بلف الخيط وعندي هنا في تالت سلسلة، انا عندي هنا 3 سلاسل 1 2 3، في تالت سلسلة هاخد عمود بلفة، هاخد عمود بلفة. السطر اللي بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل، وهاخد هنا في المكان ده غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. المكان اللي انا ارتفعت فيه سلسلة هاخد غرزة حشو في نفس المكان اللي بعده غرزة حشو
اللي بعده غرزة حشو. يبقى في كل غرزة هاخد غرزة حشو في السطر ده، غرزة حشو فوق كل عمود، غرزة حشو فوق كل عمود، غرزة سهلة وبسيطة ممكن تنفع لحاجات كتير. هاجي هنا في تالت سلسلة وهاخد برضو غرزة حشو بالشكل ده. كده السطر بتاعي خلص معايا، وابتدي اكرر تاني السطر الاولاني اللي هو العواميد، عمود سلسلة عمود. هرتفع 1 2 3 4، الرابعة دي مسافة، والف الخيط عندي في المكان اللي انا ارتفعت فيه الثلاث سلاسل او الاربع سلاسل مش هشتغل فيهم، وهسيب الغرزة اللي بعدها غرزة الحشو اللي بعدها وهدخل في اللي بعدها وهاخد عمود بلفة. يبقى كده اشتغلت عمود سلسلة عمود، عمود سلسلة عمود، واخد سلسلة واسيب فراغ وادخل في اللي بعده اخد عمود بلفة، واخد سلسلة واسيب تحت غرزة حشو وادخل في اللي بعدها عمود بلفة، سلسلة واسيب غرزة حشو وادخل في اللي بعدها عمود بلفة، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود بلفة، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود بلفة، وهكذا لآخر السطر. اسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، واسيب واخد سلسلة. عندي هنا هيبقى غرزة حشو وسلسلة الارتفاع، غرزة حشو وسلسلة الارتفاع، فانا هدخل في سلسلة الارتفاع نفسها وهاخد عمود بلفة بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. بعد كده ارتفع 1 2 3 وهكرر الدور بتاع غرزة حرف اكس، الف الخيط وادخل في المكان الفاضي التاني، مش هدخل في الاولاني هدخل في التاني واشتغل عمود بلفة والف الخيط وادخل بالابرة في المكان الاولاني اللي انا سبته واخد عمود بلفة. اصبحت عندي الغرزة بالشكل ده، واكرر تاني اجي هنا في المكان ده واشتغل عمود بلفة والف الخيط واجي هنا قبل العمود اهو هاجي قبله واشتغل غرزة عمود بلفة بالشكل ده، واكرر اخد هنا عمود واجي قبل العمود اخد كمان عمود. يبقى الاساس بتاعي هو العمود نفسه، بشتغل غرزة بعده وغرزة قبله زي ما احنا شايفين كده. اكرر عمود بعد العمود واجي هنا اخد عمود قبل العمود، كمان مرة عمود بعده واجي هنا اخد عمود قبله، كمان مرة واجي هنا اخد عمود قبله، عمود بعده وعمود قبله. بتبقى الغرزة عاملة بالشكل ده معايا. كمان مرة عمود بعد العمود وعمود قبل العمود، كمان مرة عمود بعد العمود واجي هنا في الفراغ ده اخد عمود قبله. تبقى عندي الغرزة زي ما احنا شايفين جميلة جدا
هلف الخيط واجي هنا في تالت سلسلة، 1 2 3 في تالت سلسلة في الارتفاع اخد عمود بلف. كده السطر معايا خلص. ارتفع سلسلة، وده الدور بتاع غرزة الحشو. هاخد غرزة حشو في كل غرزة عندي في المكان اللي انا ارتفعت بيه السلسلة. هاخد اول غرزة حشو عندي، بعد كده غرزة حشو فوق كل عمود، غرزة حشو فوق كل عمود. دول الثلاث ادوار الاساسيين معايا اللي احنا بنشتغل بيهم الكارديجان. زي ما احنا شايفين وصلنا لاخر السطر وخدنا سلسلة بعد العمود، وهاجي هنا عندي حشو وسلسلة، حشو وسلسلة. هدخل في السلسلة، هدخل في السلسلة وياخد عمود بلفة زي ما احنا شايفين كده. بعد كده 1 2 3 واشتغل غرزة حرف اكس زي ما احنا شايفين. دي الغرزة بتاعتنا. هننهي بنفس الدور اللي احنا ابتدينا بيه، عمود سلسلة عمود من تحت وفوق نفس الكلام، برضو هننهي بعمود سلسلة عمود. ودي الغرز بتاعتنا بعد ما خلصنا الكارديجان. دلوقتي هوريهولكم من بعيد. بعد كده هنتني الطرفين بالشكل ده. انا عندي المستطيل بالشكل ده، فهجيب الجزء ده كده والجزء ده كده والجزء ده كده والجزء ده كده بالشكل ده، وهخيط الطرفين ببعض. في طريقة اسهل ان انا بضم الاتنين على بعض كده، وبحدد مكان للكم من المكان ده، وبحدد مكان للكم من المكان ده، وبخيط الجزء التاني اللي هما الطرفين ببعض. بعد كده بيبقى معايا بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. وهنشوفه مع بعض دلوقتي. بعد ما خيطت الطرف الاولاني وعملت حددت مكان للكم، هعمل نفس الكلام في الناحية التانية. بجيب الطرفين بالشكل ده وخيط الجزء ده وحدد مكان لفتحة الكم من هنا. هاجي هنا عند الطرفين، عندي هنا الثلاث سلاسل ارتفاع، هاجي في الغرزة الثالثة واجي برضو الناحية التانية في نفس المكان في الثالث سلسلة ارتفاع، وهخيط الجزئين ببعض. انا كده بخيط في ظهر الكارديجان، وهخيط خياطة عادية بضم الطرفين على بعض. هخيط الطرفين ببعض بالشكل ده، طرفين ببعض زي ما احنا شايفين كده. انا كده خيطت الجزء دوت زي ما احنا شايفين، وسبت مكان للكم. هنقيسه مع بعض. سبت حوالي
14.5 او 15 سنتي للكم. دي فتحة الكم. لو هنقيسها بالشكل ده طولها حوالي 14.5 سنتي او 15 زي ما انت عايزة، لان المنطقة ديت بتبقى تحت الكوع فما بتبقاش مليانة، وغير كده هنطول الكم بغرزة تانية. خلاص كده احنا خيطنا الطرفين. بنقلب الكارديجان على وشه بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. هنحدد بقى الفتحات من تحت. انا عندي هنا 28 فتحة زي ما احنا شايفين، 28 فتحة. حطيت ماركر في اول غرزة وحطيت ماركر في اخر غرزة، وعندي هنا 23 فتحة. نفس الكلام فوق 23 فتحة. الجزء اللي محطوط على الصدر. وعندي هنا من تحت عدد الفتحات انا قلت 28، لازم يساويها من فوق من عند الرقبة، من عند الرقبة نفس الكلام. المفروض يبقى عندي 28 فتحة نفس الكلام زي تحت. وهنا من عند الكم برضو هنا 23 فتحة، وعندي هنا برضو في الكم من فوق اللي هي فتحة الصدر 23 فراغ. هوريكم بمعنى ايه. انا عندي هنا عدد الفتحات مثلا 10، لازم بيساويهم تحت 10 فتحات نفس الكلام. يعني عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوق برضو بيساوي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 فتحات او 10 فراغات. لما اجي اضم الجزء ده بالجزء ده كده، نركز مع بعض شوية. انا عندي هنا 3 فتحات من فوق، 1 2 3، لازم يساويهم من تحت برضو 3 فتحات من تحت. دي 1 2 3. الجزء اللي هنا يعني لو انا عندي هنا 1 2 3، 3 فتحات الناحية دي، برضو الناحية دي هيبقى 3 فتحات 1 2 3. يبقى الجزء ده عدد الفتحات هنا بيساوي عدد الفتحات من الناحية دي. نفس الكلام عدد الفتحات هنا 1 2 3 مثلا، وهنا 1 2 3 بالشكل ده، علشان الجزء اللي فوق يساوي الجزء اللي تحت زي ما احنا شايفين كده. انا هنا حطيت الماركر. انا قلت ان احنا عندنا هنا تحت 28 فتحة، وحطيت ماركر في اول غرزة واخر غرزة. دلوقتي هجيب الكارديجان بالشكل ده علشان اشتغل داير ما يدور. نفس الغرزة هشتغل داير ما يدور من تحت لفوق. بعد كده هاجي عند الماركر واخد الخيط من الغرزة بالشكل ده، وارتفع 3 سلاسل. واحد 2 3، والف الخيط. وعندي هنا العمود، هاجي قبل العمود بعد العمود واخد عمود والف الخيط واجي هنا في المكان
الفراغ اللي انا سبته، وهشتغل عمود اللي هي غرزة حرف اكس بالشكل ده. بعد كده اكرر عمود واجي هنا في الغرزة اللي قبلها واشتغل عمود غرزة حرف اكس. هشتغل الغرزة بتاعتنا عادي خالص. انا عندي سطر من العواميد، فهشتغل غرزة حرف اكس، داير ما يدور لغاية الماركر في الجهة التانية. بالشكل ده. تبقى معايا بالشكل ده. هشتغل داير ما يدور هنا عند الصدر الشمال، وهلف من عند الرقبة، وبعدين اجي هنا اخد داير ما يدور عند الصدر اليمين، واقف عند الماركر اخر غرزة عندي، وبعدين الف واخد غرزة الحشو. وصلت عند الماركر اللي هو اخر اليمين من تحت، اجي هنا الف الخيط واجي جوه الماركر واخد عمود بلفة. ده كده اخر غرزة عندي، تبقى بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل، والسطر ده يبقى كله غرزة حشو. احنا بنكرر الثلاث اسطر اللي احنا اتعلمناهم. طبعا احنا خدنا غرزة حرف اكس علشان اوريدي الغرز اللي هي عمود سلسلة عمود موجودة عندي زي ما احنا شايفين. عشان كده قلتلك اول سطر واخر سطر لازم اكون شغالة او بشتغل او مخلصة غرزة عمود سلسلة عمود زي ما احنا شايفين، عشان لما اجي اضم الطرفين على بعض واجي اشتغل يبقى الشغل بالنسبة لي سهل معايا. هيبقى السطر كله داير ما يدور غرزة حرف اكس، بعد كده غرزة حشو تاني سطر معايا، غرزة حشو فوق كل عمود داير ما يدور. بالشكل زي ما احنا شايفين كده. وصلت هنا عند اخر غرزة زي ما احنا شايفين كده في الناحية الشمال الصدر الشمال، عشان نبقى واخدين بالنا من الشغل. انا اشتغلت داير ما يدور بالشكل ده، سطر غرزة اكس، وبعدين رجعت عند الماركر، بعدين خدت غرزة حشو داير ما يدور. دلوقتي انا وصلت عند نهاية السطر. دلوقتي هرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4. قلنا 3 سلاسل بنعتبرهم عمود بلفة وسلسلة مسافة علشان هنشتغل الغرزة بتاعتنا اللي هي هنسيب غرزة وندخل في اللي بعدها ناخد عمود، سلسلة ونسيب غرزة وندخل في اللي بعدها ناخد عمود، سلسلة ونسيب غرزة وندخل في اللي بعدها عمود، سلسلة وندخل ونسيب غرزة وندخل في اللي بعدها ناخد عمود، وهكذا. برضو هنشتغل داير ما يدور زي ما احنا شايفين كده. هنشتغل برضو داير ما يدور لغاية ما نوصل عند الجنب في نهاية الجنب اليمين. وهنرجع لكم زي ما احنا شايفين كده. اشتغلنا داير ما يدور عمود سلسلة عمود داير ما يدور لغاية ما وصلنا عند الطرف اليمين.
انا كده خدت عمود سلسلة وفضل عندي غرزة حشو وسلسلة. هدخل في السلسلة زي ما احنا متعودين عملناها في الغرزة، شرح الغرزة. هناخد عمود بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بعد كده نرتفع 1 2 3 وهنشتغل غرزة حرف اكس داير ما يدور برضو. عندي هنا فراغ، هدخل في الفراغ التاني واخد عمود والف الخيط وادخل في الفراغ اللي انا سبته وهاخد فيه عمود كده غرزة حرف اكس واكرر. هاجي هنا عندي العمود ده، هاجي بعده واخد عمود والف الخيط واجي قبله، ادخل بالابرة بالشكل ده واخد عمود كمان مرة والف الخيط واجي قبل العمود واخد عمود بلفة كده. عندي غرزة حرف اكس كمان مرة والف الخيط بالشكل ده كمان مرة، عمود واجي هنا اخد عمود. بقت عندي غرزة حرف اكس واضحة شكلها جميل جدا. ده شغلي في الادوار اللي عند الصدر. افضل اشتغل داير ما يدور رايح جاي رايح جاي لغاية لما الطرفين يتقابلوا مع بعض، بالشكل ده. في الحالة دي هنقفل الشغل بتاعنا، وبكده اكون خلصت الجزء بتاع صدر الكارديجان. زي ما احنا شايفين احنا قلنا الاتنين بيساووا بعض. انا هنا عملت 1 2 3 4 5 6 7 7 مجموعات، عملت 7 مجموعات واخر سطر عندي عملته غرزة حشو. نفس الكلام هنا برضو 7 مجموعات. لو احنا عدينا 1 2 3 4 5 6 7 7 مجموعات برضو الناحية دي، لان انا بشتغل داير ما يدور، فعدد الادوار بيساوي العدد اللي هنا بيساوي العدد اللي هنا. انا هنا عملت الكم في الجزء اليمين زي ما احنا شايفين، وعملت كمان البوكيت او الجيب زي ما احنا شايفين كده. ده الكارديجان من تحت، مكان الماركر اهو ما شيلتوش زي ما هو موجود. دلوقتي هنعمل مع بعض الاسوره بتاعه الكارديجان. اول حاجه هعملها هعمل سطر من العواميد داير ما يدور في الجزء بتاع الكم. هاجي في اي جزء من عند المكان اللي احنا خيطنا فيه او القفله، هاجي هنا واخد ارتفع 3 سلاسل ارتفعت 3 سلاسل وهاخد في كل غرزة عمود بلفة داير ما يدور، عمود بلفة بالشكل ده كده. في غرزة الحشو باخد عمود وفي العمود باخد 2 عمود زي ما احنا شايفين كده، 2 عمود. ولازم يبقى عدد العواميد اللي احنا هناخدهم في الكم دوت لازم يكونوا قد بعض زي الناحية التانية بالظبط. بداية العواميد اللي احنا خدناها هنا
الاتنين يكونوا قد بعض عشان ما يبقاش واحد واسع او التاني ضيق، يبقوا الاتنين قد بعض. هشتغل عواميد لغاية اخر السطر. انا كده وصلت لاخر السطر ودخلت في تالت سلسلة، هرتفع 1 2، هاجي في العمود اللي بعده وهشتغل عمود امامي، العمود التاني هاخده عمود خلفي، العمود اللي بعده عمود امامي، عمود خلفي، وهشتغل بالطريقة دي لغاية اخر السطر. عمود امامي، عمود خلفي، عمود امامي، عمود خلفي، بالشكل ده لاخر السطر. انا كده ارتفعت سلسلتين بعد ما قفلت في تاني سلسلة، ارتفعت سلسلتين. العمود الامامي هاخده عمود امامي، والعمود الخلفي هاخده عمود خلفي. العمود الامامي هاخده عمود امامي، والعمود الخلفي هاخده عمود خلفي. كمان مرة، عمود امامي في العمود الامامي، وعمود خلفي في العمود الخلفي بالشكل ده. عمود خلفي في العمود الخلفي، وعمود امامي في العمود الامامي. انا كده خلصت الكم، عملت 18 سطر من العمود الامامي والعمود الخلفي. نفس الكلام هنا. دلوقتي هنيجي للجيب. الجيب هي الغرز اللي احنا عملناها في اول الفيديو. احنا عملنا 20 غرزة وارتفعنا 3 سلاسل وبعدين سلسلة مسافة، واشتغلنا 3 مجاميع زي ما احنا شايفين كده، 3 مجاميع اللي هي المجموعة الكاملة، اللي هي عمود سلسلة عمود، وبعدين غرزة الاكس، وبعدين هي بالعكس كده، عمود سلسلة عمود، وبعدين غرزة الاكس، وبعدين غرزة حشو. كده مجموعة، تاني مجموعة، تالت مجموعة. زي ما احنا قلنا، اول سطر بيبقى عمود سلسلة عمود، واخر سطر برضو بيبقى عمود سلسلة عمود. باجي هنا في طرف الجاكيت من تحت زي ما احنا شايفين كده، هاجي عند المجموعة التانية زي ما احنا شايفين كده، المجموعة الاولى، المجموعة التانية في غرزة حرف اكس، وهخيط الجيب داير ما يدور. انا هنا عملت سطر من غرز الحشو داير ما يدور من 3 جوانب بس، 3 جوانب. سبت الجنب اللي فوق علشان اخيط في ال3 جوانب من هنا في غرزة الحشو، وخدت هنا في الزاوية غرزتين حشو، في الزاوية غرزتين حشو. بحط الجيب بالشكل ده وبخيط من ال3 جوانب خياطة عادية بنفس لون الخيط بالشكل ده، بالشكل اللي احنا شايفينه ده، وبيبقى قدامنا بالمنظر ده. احنا هنخيطه بالشكل اللي احنا شايفينه ده كده بنفس اللون. انا بخيط في غرزة الحشو
اللي انا عملتها على الاطراف. وبكمل خياطة داير ما يدور لغاية ما اوصل عند النهاية هنا، وبنضف الخيوط بتاعتي. وبكده بيكون خلص الكارديجان معانا. انا كده ببين لكم الجيب بتاعي زي ما احنا شايفين. دلوقتي هنقول المقاسات تاني. العرض بتاعنا اللي احنا عملناه كان 114 سنتي. العرض 114 سنتي. طول الكارديجان طوله 64 سنتي. 64 سنتي ده في البداية خالص. عندنا هنا طول الاسورة اللي هي تحت الكوع على طول، دي كان طولها 14 سنتي او 14.5 سنتي، مش هنختلف كتير في نص سنتي، هي من 14 ل 15. الدوران قبل ما نعمل الاسورة كان الدوران 28 سنتي. الدوران 28 سنتي. بعد كده اشتغلنا داير ما يدور القطعتين اللي على الجنبين اللي هما على الصدر، وقلنا عملنا 7 مجاميع، 1 2 3 4 5 6 7 7 مجاميع الناحية دي و7 مجاميع الناحية دي، وقلنا العدد متساوي لان احنا اشتغلنا داير ما يدور رايح جاي. وعملنا الاسورة، عملنا 18 دور من العمود الامامي والعمود الخلفي، وعملنا الجيبين زي ما احنا شايفين كده. وبكده بيكون الكارديجان خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك وما تنسيش شير عشان الكل يستفيد. اشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامه.